قالوا ناس زمان اذا مات البو تركع الركبة، وإلا ماتت الام تتغلق العتبة وتكمل اللمة. ربي يطول في اعمارهم واللي ماتوا ربي يرحمهم ويغفر لهم يا رب العالمين. جيتكم اليوم ب pâtisserie تاع حبه بيض، واش نحكي لكم؟ تقولي عليها جينواز خفيفة ما شاء الله والبنه عالمية، ما عندي ما نقول لكم. انا مقوت بنينه درت الزوج ما نكذبش عليكم. هيا نقولوا بسم الله. شوفوا عندي حبيبه تاع البيض، كاس ناقص اصبع تاع السكر، رشه تاع الملح، ونضربهم bien حتى نشوف هذاك السكر ديالي نحسو شغل بدا يذوب والخليط تاعي بدا يبيض. تم نروح نزيد له كاس ناقص اصبعين تاع الزيت، ونقعد نضرب في ال batteur تاعي حتى ولا ال pétrin ولا واش كان عندك، حتى داك الزيت يدخل لي مليح ونحسو شغل une mousse. من بعد نروح نجيب واحد الكويس تاع الحليب نفس المقاس، يعني كاس واحد تقعدوا تعبروا به. كاس تاع الحليب هنا ماشي لازم تضربي بزاف، وكي ديري الحليب نقصي له شوية في السرعة باش ما يطرش لكش الحالة. من بعد رحت زدت له مغرفه كبيرة تاع la vanille مع liquide. انا قلت لكم كي نحب نخلط هذا المزيج يعطيني goût ما شاء الله. voilà، ومن بعد نروح نزيد الكاس الاول تاع الفارينه مع زوج اكياس تاع خميره كيميائية، كل وزن فيه يوزن 15 غرام ولا 10 غرام، 10 غرام. voilà، ومن بعد نزيد مغرفه كبيرة تاع الخل، هذيك هي اللي تعطيني هذيك الخفوفيه تاعها وتجي متقبه لداخل ومهويه. من بعد كي تروحي تشربيها تجيك خفيفة، ماشي لو كان ما ديري لهاش الخل تجيك خفيفة، ماشي ما تجيكش، بصح ما تجيكش هذيك المتقبه هكذا شغل تشوفي تقابيها شغل هكذا تشوفيهم. هادو كي تعمروا من بعد بالشربات ما تجيكش ثقيلة، تقعد toujours خفيفة. هنا حباباتي راني زدت الكاس الثاني تاع الفارينه كيما راكو تشوفوا، نضربهم مليح، ما تخافوهاش كامل هادي. شوفوا اعتمدوها ورجعوا لي الخبر، رجعوا لي الخبر. هذا ماشي النص، هذا الكاس برك كنت قاسماتو على اثنين. صافي رفدت لي زوج كيسان تاع الفارينه. هاوليك حبيبه بيض، زوج كيسان فارينه، شوية زيت، وانتي درتي pâtisserie وعليها الكلام. شوفوا يا خياتي هاني نوري لكم هنا جبت السنيوه تاعي، السنيوه تاع الكوشة الكبيرة ديالكم اللي هي standard، يعني كاع الكوشات كيف كيف. هادي رحت فرشت لها ال papier cuisson تاعي ورق الطهي، ومن بعد نروح نواسي عليها. هنا تشوفوها تقولوا هي خفيفة، بصح ما تنساوش بلي درنا لها زوج تاع خميره كيميائية، وما تقوليش زعما الخميره كيميائية بالك تجي ال goût تاعها تحرق ولا، والله ما تجي يا البنات. يعني خلعتني وبهرتني هاد الوصفة ما شاء الله، ما عندي ما نقول عليها. واليوم تروحي ديري جينواز تاع خمس حبات ولا، يعني اللي حبت الوصفة الصحيحة والحقيقيه تاع la génoise راهي عندي في القناة ديالي. voilà، هنا حبينا نختصروا، اكو تعرفوا من داك الوليدات يتشهاوها، راهو جايكم الصيف، اكي رايحة ضيفه على غفلة وما عندكش حتى حاجة في الدار تاويل ولا. شوفي حبيبه تاع البيض وانت كيف ريتيها، الزيت كاين في الدار، الحليب كاين في الدار، كلشي كاين في الدار. حبيبه تاع البيض ما دات ما جابت، toujours خبيها في هذاك البلاكار ديالك تلقايه كي الحسنة. هذه دنيا يا اختي العزيزة. voilà، شوفي هنايا دردرتها كامل فوق هذيك الصينية تاعي. voilà، شوفوا كيفاش راني نسوي فيها باش هما تجيني كامل على سمك واحد. voilà، قلت لكم انا هنايا درتها في الصينية تاعي كيما كنتو تشوفوا فيها، راني نسوي فيها باش ما تجينيش جهة على جهة عالية والاخرى هابطة. voilà، شوفوا نخبطوها شوية باش دير لي هذيك تقابي. شوفوا الله يبارك بعد ما خرجت لي واش نحكي لكم. تكونوا bien sûr شعلتوا الكوشة ديالكم، تشعلوا لها يعني طيبوها من التحت ومن بعد من الفوق. هادو les transferts اللي وريته لكم déjà، قلت لكم تاع l'alphabet وتاع الاخر. هنا كنت رايحة نديهم لولاد خويا اللي كانوا ربحوا ال BEM، والله ما كنت مبريباريا والو، يعني جات في غفلة تاع التمتم. كي نقول لكم على 12 بديتها، على 3:30 خرجت من الدار. تخيلوا يا البنات، vrai ما تديش معاكم الوقت، والله ما تدي معاكم الوقت. عجبتني بزاف. هنا تسيي تقسميها en deux، شوفوا هنايا في الطرف قسمتها على 18. هذه كانت عندي تاع ال pâtisserie، حكميها سي قلت لكم اقسموها en deux، نحي لها هذوك الزوائد اللي يكونوا شوية الطرف اللي يكونوا شوية يابسين. اللي عندها الكوشة تاعها مساوية لداخل راهي تجيها سوا سوا. اللي كيما تاعي جو انا الكوشة تاعي شغل مايلة شوية، صافي كتجيني toujours طبقه على طبقه، mais ماشي مشكل كامل. انا معايا toujours ندير لها. شوفوا كيفاش جاتني. الله الله. هنا كي تجي رايحة ديري ال pâtisserie تاعك toujours تقلبيها على قفاها، parce que هذه الجهة التحتانيه هي اللي تشرب لك كي تكوني تشربي فيها. هنا ما شربتها لا بال sirop لا والو، قلت لكم مع اللي كنت مزروبه. en plus القهوة تعطي لك goût ما شاء الله. درت لها القهوة وزدت لها l'arôme تاع ال chocolat، voilà l'arôme تاع الشيكولا ولا تاع الكراميل ولا تاع قهوة الا كانت عندكم قهوة سريعة الذوبان ديري لها. وهذه la chantilly تاعي طلعتها، بصح وشنو طلعوها ثقيله. ديري كاس تاع شونتيي مع كاس غير ربع تاع الماء ولا تاع الحليب باش حبيتي تكوني حابة تسمى تطلعيها تكون la chantilly تاعك ثقيلة كيما راكي تشوفي. هاي ليك انت مع الاول، parce que على بالكم la chantilly كل خطره كيفاش تجي الموديل، يعني الماركة تاعها. انت طلعيها بنص كاس تاع الماء ولا نص كاس تاع الحليب، ومن بعد شوفي الا شتيها ثقيلة بزاف زيدي لها هذيك ربع كاس تاع الماء ولا تاع الحليب. voilà هنا دهنتها لداخل، étalيت هذيك la chantilly تاعي كما كنتو تشوفوا. كانوا عندي حبيبات بنان قسمتهم لداخل كامل. كانت عندي الشوكولا تاع الطالي كما كنتو تشوفوا، نحرك فيها bien parce que شتو تطلع toujours الزيت تاعها من الفوق، وانا ما نحبش نديرها في الفريجيدير، نحب نلقاها toujours هكذا واجده. درت لها الشيكولا من الداخل. راكو تعرفوا الدراري هدا واش يحبوا، بنان الشيكولا وال pâtisserie ويلا وندا. حبيتي تفرحيهم فرحيهم غير بهاد العفايس هكذا كيما راكو تشوفوا. voilà ومن بعد كان عندي تاني كمية تاع الجوز اللي بقالي من العيد، محلويات العيد، اني كسرتهم برك، ما حبيتش نرحيهم باش يقدروا يgoûtيوهم ويقدروا يغزغزوهم تسمى يحسوا لهم. voilà راني درتها لداخل. هذه اختياري، كانت عندك عندك، ما كانش عندك ما ديريش. ما تقيديش تاني بالشيكولا، ما تقيديش بالبنان، تقدري ديريها وحدها عادي. قلت لكم انا برك كان عندي درتهم، يعني لو كان ما كانوش عندي ما نديرهمش عادي. ها كيما راكم تشوفوا زدت حطيت الطبقة الثانيه، كملت نفس الطريقه، شربتها بالطبع والشان كيما راكم تشوفوا. اللي لحق لهنا ما ينساش يصلي ويسلم ويبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. يا رب ان شاء الله اللي ما نجحوش هذا العام ربي يفرحهم العام الجاي. هذه هي. voilà هنا قلت لكم مادام كانت عندي السنيوه تاعي جهة هابطة وجهه طالعه، صافي هادوك اللي كنت قطعتهم من قبل، شتو هادوك les morceaux هادوك اللي كانوا جايين في الجوانب في الاطراف، هنا راني نعلي فيها الجهة اللي تكون لي هابطة باش كي تجيني هذاك السطح الفوقاني يجيني سطح يعني شايد روحو قباله مستوي كما نقولوا. هنا شوفوا البنات، انا قلت لكم كنت مزروبه ونجري ونغاول، صافيك ما خليتهاش تشرب، ما خليتهاش تقعد. نتيا لا بديتي تخدميها الصباح، هنا كي تشربيها اعطي لها وقتها، اعطي لها ساعة نص ساعة باش كي تروحي ديري هذاك la chantilly تاعك ما تبداش تترفد معاك la pâtisserie وتولي تبان لك محببه. voilà الا كنتي رايحة ديريها لدارك عادي معليش، بصح كي تكوني رايحة تديها هكا ضيافة ولا يستحسن تخليها تريح تتشرب لك مليح باش ديري la chantilly ديالك. هكذا كما كنتو تشوفوا البنات انا étalيتها والله غير à peu près، يعني ما واسيتش. واللي حبت تحوس الكمية تاع la chantilly اللي خدات لي في هاد الاخر، خدات لي قيس 10,000 شونتيي. استنى، 10,000، لا لا استغفر الله يا ربي، 15,000. شرالي وليدي 15,000 تاع الشونتيي، خداتها كامل، خلات لي يا ربي هكا واحد زوج مغرفات ولا. هاي ليك كيما كنتو تشوفوا. انا هنا واش درت لها، رحت دخلتها في الفريغو باش تجمد لي، يعني ماشي تجمد au moins على الاقل تشد لي روحها مليح هذيك la chantilly. وهنا donc كنت رايحة وكلش، وكانت هذاك النهار سخانه بزاف، ما حبيتش ندير لها ال ganache لهذيك الشيكولا، خليتها هكذاك، درت لها غير شوية تاع الزيت. وهنا شوفوا كانت شغل كانت تلفت لي، حبيت نحبطها غير شويه، حبيت نديرها شغل تقطر شوية منا شوية منا، ومن بعد كي بديت نشوف قطرتها على الجوانب، ومن بعد كملت لها الوسط كامل دهنتو بالشيكولا. كما تعرفوا كما قلت لكم حنايا والدراري وكامل نموتوا على الشيكولا. voilà هذه خليتها هكذاك، وعلى بالكم جاتني واحد الطبقة من الفوق شغل كيما تاع les esquimaux تاع الشيكولا، كي تقسميها تجي شغل تتقرمش ماشي غاناج، فهمتوني؟ دوك نوريكم la pâtisserie deuxième اللي كنت درت لها بالغاناج كيفاش خرجت لي، يعني هكذاك وخرجت ما شاء الله والبنه ما عندي ما نحكي لكم. يعني هما يقسموا فيها ويقولوا لي وشنو هذا، ضربت الزنزله ضربت. قلت لهم كي تكونوا تاكلوا في الزيسكيمو تاكلوا هذيك الطبقة تاع الشيكولا تاكلوها وتسكتوا، اي مالا هذه تاني كيف كيف. voilà هنا بعد قلت لكم غد من داك عاودتها لوليداتي، درت la chantilly. هنا شوفوا درت في الطرف هكذايا، قلت لكم la chantilly عفوا ال ganache، درت ذوبت الشيكولا وبديت نزيد لها شوية تاع الحليب هكذايا، مغرفات تاع الحليب، هذا ما كان مغرفات مغرفات مغرفات، ونشوف انا وشاني حبتها يعني ثقيلة ولا خفيفة ولا كيما حبيتو. voilà هنا في الطرف درت غير هكذايا في الجوانب غير هاد الزوج، درت هادوك les rosaces normalement حام يبانو شوية les rosaces هادوك، ومن بعد درت هذيك الكاناش تاعي. شوفوا بدات تسيح هكذا منا ومنا، جات بزاف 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 هايلة، بزاف بنينه وبزاف هايلة. قلت لكم الاخرى ما قدرتش ندير لها ال ganache parce que ما كانش عندي الوقت نخليها ترتاح، impossible باش ديها هكذا تقعد تتسايح، ما كاش كاع كيفاه. c'est pour ça درت لها غير هذيك من الفوقه، mais انا كي كنت في الدار لا لا خليتها، خدمتها الصباح وخليتها ارتاحت حتى العشية. شوفوا ديك الكاناش كيفاش شد روحو تم تم، parce que علاش la chantilly كنت دايرتها في la pâtisserie تاعي، كنت دايرتها في ال congélateur وجمدت لي يعني مليح باش زدت لها هذيك الكاناش تاع شوكولا من الفوق. وهنا التزيين بسيط خفيف ظريف، قلت لكم انا هاد العقيقشات نموت عليهم، نحبهم نحبهم وين جات نديرهم، وين جات يعجبوني هكذا، نحسهم شغل مانيش عارفه كلاسيك هكذا. voilà هنايا شوفوا العشية ديك كي نشفت لي وجمدت ما شاء الله شدت روحها. واش نحكي لكم يا خياتي، واش نحكي لكم في البنه، عباكم ما كنتش ن imaginer فيها هذيك البنه تاع حبه بيض، ما عندي ما نقول لكم فيها. شوفوا دوك نقسمها لكم وتشوفوها قدامكم. شوفوا هذيك الشوكولا كيفاش جات ماشي يابسة، جات غاناج هايل. voilà شوفوا شوفوا الله يبارك يا خياتي، مشربه ما شاء الله ما شاء الله، ما عندي ما نقول فيها. شوفوا هنا راني نقسم وهما راهم فوق راسي، هيا مازال هيا مازال. voilà هذا كاع على خاطركم. شتو شوفوا ها راني نقسم ونوكل، ها شوفوا منها تشوفوا وهما ياكلوا بصحتكم، وان شاء الله نتوما تاني تجربوها وتعجبكم يا ربي، تدوها في يدكم لضيافكم لحبابكم اللي يستاهلوا، معليش اللي ما يستاهلوش يا ودي مدوا برك معليش، خليهم ربي يهديهم. هذا ما كان البنات يا خياتي ويا نساء، تلاقاو في فيديو جديد ملاقة الخير، نتلاقاو ان شاء الله في الخير كما خليتكم بخير وعلى خير، ان شاء الله نلقاكم في احسن الاحوال يا رب العالمين. ربي يخليكم ياماتكم كلها زينة وفرح. سلام يا الحباب.